اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه. نتمنى يلقاكم باحوال جيدة يا ربي وتكونوا كاملين لاباس عليكم. فيديو جديد، نهار جديد، روتين جديد ان شاء الله. ما غاديش يكون فيه هكا routine، mais plutôt في الدار. شنو غادي ندير هذا النهار هذا؟ كنت صايمه وهكا قلت نشارك معكم النهار ديالي و les idées و bien sûr وصفات اللي ساهلين وزوينين. كملوا la vidéo حتى الاخر وما تنساونيش بال like و commentaire. دابا ديروها، وشكرا لكم على المشاهده، ومرحبا بالناس جداد كاملين والاخوات الجزائريات هما والمصريين، ونتمنى انكم تكونوا كتفهموا هضرتنا. حنا شوية الهضرة ديالنا صعيبه، ولكن هكا الوصفات ما كيحتاجوش الصراحة الهضره، كيكون باين شنو الواحد كيدير. و bien sûr الا كان عندكم شي تساؤلات، شي حاجه، قولوها ليا. صافي، هنايا غادي نبداو في الفطور كما قلت لكم. هذا كانت تاع العشيه. الصراحة انا عاد كنوض، قولوا لي شكون اللي في حالي. انا كل ما نضت حتى الاخر، كل ما حيت الا نضت بكري غنبقى في الكوزينة النهار كامل، donc كنحاول هكا économiser l'énergie حتى لاخر لحظة عاد ندخل الكوزينه. وغادي ندير داكشي ساهل، ما غاديش ياخذ الوقت. donc داك اللي كيخمر راه كتبداه بصا كتصايبو الصباح، واللي كي يجي زعما تصايبو حتى لاخر لحظة كتصايبو حتى لاخر لحظه. صافي، هنا كيف كتشوفوا غادي ندير هكا شوربة بالخضر، واحد une soupe ديال les légumes هكا قطعتهم رقيقين، داكشي اللي عندكم في الدار الصراحه. وصافي، كان عندي انا شوية ديال اللفت، شوية ديال القريعه خضراء، شوية ديال ال carotte، شنو سميتو، البورو، بطاطا. مهم وحده وحده من الحاجة باش هكا وكتجيكم كثيره. ما الصراحة ما كتحتاجوش هكا الخضرة بزاف. كتقطعوها هكا صغيوره، بغيتو تخليوها صغيوره هكا طريفات صغيورين راه كتخليوها، بغيتو تطحنوها فحال اللي غندير انا ان شاء الله تقدروا تطحنوها وساهله. هكا كان عندي واحد شوية ديال les choux حتى هو زدتهم، صراحة زادهم واحد المذاق زوين في la soupe. المهم اي خضيره عندكم وصافي. كتشحروها هكا بشوية ديال الزويته بلديه، ودرت هكا واحد نصف ضامه ديال الدجاج. وبحكم ما عنديش بزاف ديال الخضرة وعندي هنايا معلقه ديال المليحه ومعلقة ديال الابزار، كنشحر مزيان باش كتجيكم هذيك la soupe ديالكم زوينه. السر هو انكم تشحروا الخضرة ديالكم ما امكن من الوقت، كتشحروها في ديك الزويته وهذا كيفاش كتكون. صافي، كتشحروها مزيان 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 وعاد كترويو عليها وكتسدوا، كديروا لها هنا الماء سخون القياس ديالكم وكتسدوا عليها. راه même pas ربع ساعه، 10 دقائق، راه دغيا كطيب لكم هاد الخضيره. كيف قلت لكم تقدروا تخليوها بحال هكا، منظر كيجي زوين، ولا تبغيو تطحنوها بحال عادي طحنوها. صافي، غادي ندوزو دابا باش نصايبو الشهيوات الثانيه. هذه كنت انا صايبتها صراحة قبل من la soupe. la soupe كنت لاخر لحظة عاد هذا، ولكن بديت لكم بها ماشي مشكل. صافي، هنا كنت سلقت هكا واحد ثلاثة ديال البطاطات ودرت واحد الحك ديال الطون وهكا بصيله مشحره شحرتها، كتزيد واحد النسمه زوينه. ودرت هنا واحد المعلقة كبيرة هكا ديال الجبن وال fromage râpé. بالنسبة لهذه غادي تكون الحشوه ديال البريوات. انا درت هكا بريوات بالفروماج والبطاطا والطون، كيجيو vraiment بنانين وحشوه اقتصادية وسهله، زعما ما كتاخذش معنا هكا بزاف ديال الوقت، surtout انني ما كنت زعما ولا ما كنتش عارفه شنو غادي ندير. صافي، جاتني ساهله، زعما تقدروا ديروها حتى لاخر لحظه. صافي، ومليحه وشوية ديال الابزار وكتخلطوا كلشي مع بعضياتو حتى كيتجانسوا لكم مزيان وكتبداو تعمروا في البريوات ديالكم. واللي كيصوم في حالي الله يقبل ليهم، واللي مازال عكزان وهذا هدي الوقيته، surtout هاد البرد هذا الصراحة كنولينا غير كناكلو كناكلو، اللهم نوضو نصومو ناخذ شوية ديال الاجر ونفكو علينا الدين ديالنا والله الا. ايوا صافي، انا قلت هكا بديت هاد السيمانة كاملة بعدا، وال week-end خلاص راه كنفطروا ديك الساعة عاوتاني الاثنين وهذا ان شاء الله كنعاودو نبداو. وصافي، انا هنايا كنت خديت هذيك الورقة ال moyenne هي اللي كنت خديت، درت بها هكا بريوات. راكم عارفين كلشي كيعرف كيفاش يدير ليهم، كتشدوها كتقطعوها هكا على النص وكتبداو ديروهم هكا طوالين باش كي العبار اللي بغيتو الصراحة ديال البريوات. وصافي. انا هنا غادي نشارك معكم الطريقة ديالي. بالنسبة هكا ما كيعرفش الطويان كيجيه صعيب، كاين الصراحة اللي كيجيهم هكا البريوه انه يطويها تجيه صعيبة، mais صراحة ما صعيبة والو، ساهله. غير هنايا خصكم تقطعوا مزيان وصافي. وانتم كيف غتشوفوا انا غادي نشارك معكم هنا واحد الوحدة، وبنتي حدايا راه ما خلاتنيش كاع نوريكم، باغا الورقة ما نعرفش لكم حتى هي باغا تطوي معايا. ايوا صافي عطيتها وحده باش تلاها معايا. هنا كانوا جاو من l'école كيف قلت لكم العشية، donc ضروري من شوية ديال التبرزيط حداهم. صافي ها نتوما كيف كتشوفوا انا كنشد هذيك البطاطا وكنبدا نعمر هكا الجناب باش كيعمروا لكم حتى الجناب، ما كتجيكمش هكا البريوه خاوية. انا نعاود معكم وحده هنايا بشوية وصافي. كتشدوا هكا طويلة وكتحطوا واحد الكويره ديال البطاطا ديالكم. حاولوا ما ديروش بزاف باش ما تطرطقش ليكم. هانتوما كيف كتشوفوا كتبداو تبسطوا هكا في الجناب وتعمروا، شفتوا كيفاش هكا صافي ساهله البريوه ديالكم، وكتطويو تطويوها وكتكملوا كلشي. من بعد ما ساليت la quantité اللي عندي درت شوية ديال الطحين والماء هما باش سديت الصراحة صافي، وكتسدوهم وتخليوهم تحتاجوهم وتقليوهم. النص احتفظت به هكا في ال congélateur، والنص الاخر راني قليته هكا الفطور. كيبقاو بحال يلاه صايبتوهم، و vraiment هذيك البطاطا مع الطون مع الفخوماج كتجي واحد التعليكه الوسط بنينه بنينه. الا جربتوهم ما تنساوش تردوا عليا وتقولوا لي كيفاش جاوكم والطريقة ديالي، واش نتوما كديروا في حالي ولا لا. صافي دابا غادي نكمل هاد البريوات وغادي ندوز باش نصايب العجينة ديالي. هنا غادي نديرو اول مرة غادي ندير هاد la recette، و الا شاركتها معكم عرفوها راه صدقات ليا، الا ما شاركتهاش معكم عرفوا راه ما صدقاتش. المهم هنايا خديت الخميره، السكر، الكاس ديال الحليب، كنخليهم هكا كنخلطهم مع بعضياتهم وكنخليهم هكا يتفاعلوا حتى هانتوما كنسد عليهم ونخليهم يتفاعل ليا ديك الخميره مع الحليب مزيان مزيان، وعاد كنعاود نحل عليهم واحد 10 دقائق بحال هكاك صافي. وعاد كنزيد عليهم واحد البيضة، هنا معلقه ديال الملحة ونص كيلو ديال الطحين، 500 غرام ديال الدقيق الابيض، وكتعجنوا كلشي مع بعضياتو. هاد الفريكاسي هذا التونسي ما فيهش كاع بزاف ديال المقادير وكيجي بنين بنين بنين. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش راه داير بحال ال beignet، غادي تقليوهم كيجيوكم بني مالحين صافي. وهنا كتبداو تزيدوا الماء، bien sûr الماء دافي صافي، حتى كتشوفوا العجينة ديالكم راها تعجنات لكم مزيان وتجمعات مع بعضياتها. انا هنا غادي نبدل هذاك الكروشي كيف كتشوفوا، وغادي ناخذ هنا نصف كاس ديال الزيت. تقدروا ديروا الزيت هكا في الاول مع الخلطة ديالكم، وتقدروا تخليوها هكا في حالي حتى الاخر باش هكا تجمعوا بها العجينة ديالكم. انا غادي نحيد هكا الروبو ديالي وغادي نكمل غير بيديا. تقدروا تحجدوها غير بيديكم، راه ساهله دغيا كتجمع معكم. الصراحة انا حيت كنت صايمه وما فيا اللي يسخف مع العجينة وصافي، داكشي باش كنديرها هكا في العجانه. ما تقدروا تعجنوها بيديكم، غير تعجنوها تجمع لكم صافي. هنا كنحاول ندخل هذاك الزويته شوية فيها لداخل وصافي. هانتوما كيف كتشوفوا راها كتكون رطبه و lisse معاكم وخفيفة العجينة ديالكم، كل ما كانت خفيفة كل ما مزيان. انا هنا كنت تقالت عليها باش تخمر ليا العشية كاملة، خليتها هكا كتخمر كيف كتشوفوا. vraiment كتجي خفيفة وزوينه هاد العجينة. ها نتوما كنرش هكا شوية ديال الدقيق وكن étaler هذيك العجينة ديالي، نخويو منها هكا les cases من الداخل صافي. كتعجنوها تعاودوا ديروا لها شوية ديال الطحين باش تجمع معاكم، حيت كتكون تتبقى خفيفة صافي. كتحاولوا هكا تجمعوها باش ما كتبقاش تلصق لكم وصافي. في le plan de travail كتخويو هكا من الريح مزيان مزيان وكت étaler وها بحال اللي غتصايبوا les beignets، بحال la texture ديال العجينة ديال ال beignet بحال هكاك. الحاجة الوحيدة انهم هادو مالحين صافي. هانتوما انا كيف كتشوفوا درتهم هكا بشوية ديال دلكتهم هكا مزيان. باش كتجيكم مستوى واحد، قياس واحد. بغيتو هكا تعبروهم، تقطعوهم هكا صغارين، بغيتو ديروهم كبار. انا الصراحة ملي كتكون عندي العجينة بحال هكا كندير داكشي كبير باش ما كنبقاش نلعب معاه، باش ماشي باش كل شوية ندير شوية ونعيا. صافي كندير هكا ال quantité كبيرة باش صافي نساليها دغيا، ما بقاش ندير بزاف ديال الدواور صغيورين ويعذبوني. بغيتو ديروهم صغيورين، كانوا عندكم هكا الناس ولا هكا بغيتو افراد العائلة بزاف، راكم غادي ديروهم صغيورين bien sûr. صافي هانتوما كيف كتشوفوا من بعد ما قطعتهم كتحاولوا هكا تجبدوهم بحال الخبيزات ديال الساندويتش، بحال هكا كتحاولوا تجبدوهم وتخليوهم هكاك de côté يخمروا. درت ليهم هاد الشكل هكا طولي، تقدروا تخليوهم دايرين ما تحتاجوش زعما، المهم نتوما كديروا لهم الشكل اللي بغيتو. الصراحة انا كنت باغاهم على حسب باش زعما كنا نديرهم effet هكا خبيزات ديال الساندويتش بحال هكا كنت باغا نديرهم. صافي هكا درت لهم هاد القضية هادي ديال الموس، بصراحة ما بقاوش كاع باينين هاد القضية ديال الموس، تقدروا تستغناو عليها. زعما بغيت ندير زعما راه بحال الخبيزات راه ما صدقاتش. صافي انا خليتهم عاوتاني يخمروا، غتخليوهم تخمروا على الاقل واحد الساعة. نسيت ما قلت لكمش في الاول العجينة ديالكم كتحاولوا تخليوها واحد 45 دقيقة، والمرة الثانية تخليهم يخمروا واحد الساعة. المهم عولوا عليهم انهم كيخمروا وكيشدوا معاكم العشية كاملة. صافي كتسخنوا هكا المقله فيها الزيت وكتبداو تحطوهم وتبداو تقليو فيهم. صافي ساهلين ماهلين vraiment. انا نحاول نخلي لكم مقادير بالتدقيق في صندوق الوصف، ما تنساوش، ولا في اول تعليق نحاول نكتبهم لكم. ما تنساوش تشوفوا هكا المقادير وتخليوهم عندكم، راه vraiment كيجيو زوينين. انا شفتهم عند واحد الاخت تونسية هي اللي صايباتهم، دارتهم هكا على شكل bocadillos بحال هكا، بحال الخبيزات، ومعمراتهم بالطون بالبطاطا بال fromage والبيض. الا بغيتو هكا ديروهم بحال الشكل ديال الساندويتش كيجيو vraiment زوينين. انا دابا نشارك معكم العمارة اللي درت. صافي. وصراحة لوستي هي اللي كنت دقتهم عندها اول مرة وكانوا عجبوني، وهكا عاودت طحت على la recette وقلت علاش لا ما نجربهاش ونشوف كيفاش غتجي ونشاركها معاكم الا صدقات. و vraiment صدقات زوينة زوينة هكا، احتفظوا بها رمضان. انا بعدا غادي نصدعكم بها في رمضان الا غنبقى ندير ان شاء الله. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي. واش بديتو شي تحضيرات نتوما ولا مازال؟ انا صراحة ما كنبداش التحضيرات، ما كندير والو الصراحة، حتى زعما حتى تيقرب وصافي كندير هكا بريوات اللوز ولا شي حاجة مالحة هكا، بسيطلات الحوت، بسيطلات ديال الدجاج، نديرهم في الفريغو. كينفعوا الصراحة ملي كتكون هكا شي نهار ما عندك الكانه ما باغي دير والو، ولا خرجتي وجيتي معطل ولا شي حاجة، كتلقاهم هما اللي كيعتقوا. صافي انا هما اللي كنوجد. ان شاء الله نحاول هكا نوجد معاكم شي حاجة قبل من شهر رمضان ان شاء الله. صافي انا غادي نكمل القليان ديالهم، غادي نقليهم كاملين la quantité اللي عندي. وهانتوما كيف كتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي، راه كيجيو vraiment زوينين ومفشفشين مفشفشين، ما نعاودش لكم، vraiment خصكم تجربوهم. ورمضان يوليو عندكم معتمدين تبقاو ديروهم. صافي نبقاو نعمرو بهم الاشكال والانواع ديال العمارات ان شاء الله يا ربي. صافي انا كملتهم. الشكل النهائي ديال الفريكاسي ديالنا التونسي vraiment كيجي زوين. هذا الفريكاسي، هذا فريكاسي ولا فريكاسي ولا شنو ما بغيتو تقولوا لي. صافي هانتوما كيف شفتوا انا درتهم هكا طوالين بحال الخبيزات ديال الساندويتش، زوينين خفافين مفشفشين، زعما زوينين بزاف. صافي انا الحشوه ديالي درت غير حشوه هكا عادية داكشي اللي عندي في الدار. كنت شحرت هكا شوية ديال البصيله، وشحرت فيها شوية ديال الكفتة مع الشامبينيون. وحكيت هكا صافي. من بعد حكيت فيها هكا شوية واحد البيضة وشوية ديال ال fromage râpé وعمرتهم بها. حشوه ساهله وبنينه صافي. كيف قلت لكم راه تقدروا ديروهم هكا بحال الخبيزات ديال بوكاديوس، تقدروا ديروا هكا الدجاج، الحشوه ديال الدجاج مع الفليفلات والبصيله مشحره، الفخوماج. المهم كيبقى لكم الاختيار في الحشوه ديالكم. صافي انا هذا هو الفطور ديالي، كان vraiment الله يتقبل. وصراحة زوين الصيام في هاد الوقيته هادي، ما كتحسوش بالنهار، صافي النهار دغيا كيدوز. صافي هذا هو الشكل النهائي كيف كتشوفوا من بعد ما عمرتهم. وهادو البريوات اللي صايبت معاكم قبيلة، اللي عمرت معاكم ديال البطاطا والطون مع الفروماج، حتى هما راه كيجيو بنانين واقتصاديين، شي حاجة اللي ساهله ما كتاخذش من الوقت. صافي انا هنا كنت بديت كنوجد الفطور. صافي جا لاخر لحظة كيف كل شيء، ملي كان تيقرب المغرب يأذن عاد كنبداو نقليو داكشي اللي خصو يتقلى، نسخنو داكشي اللي خصو يسخن. المهم هذا ما كان. وهنا la soupe ديالي كانت واجدة، صافي انا طحنتها. كيف قلت لكم درتها هكا في واحد ال mixeur وطحنتها كيف كتشوفوا، كتجي vraiment بنينه هكا الوليدات اللي ما تياكلوش لكم الخضرة وداكشي. انا هذه هي الطريقة اللي كياكلوا بها صراحة بناتي، فيها الخضرة هكا ما كيحسوش بها، صافي كتجيهم la soupe عادية صافي كيشربوها. واما بشي طريقه اخرى ما كياكلوش ليا الخضيره. وتا انا كنحاول هكا ناكل الخضرات، انا ما عنديش مع الخضرات شي انواع الخضرة ما كناكلهمش هكا في la soupe كيدوزو. صافي درت انا هاد la soupe ساهله خفيفة، تقدروا نتوما الا بغيتو هكا في هاد المرحلة ديروا هكا vermicelles تلوحوا فيها champignons، بغيتو تنسموها هكا بالحوت في الاول ديروا ضامه ديال الحوت، وهنايا في هاد المرحلة هادي تلوحوا الكروفيت وهكا وتخليوها خفيفة. المهم نتوما كيبقى لكم les soupes، هاد الشوربات هادو الواحد كيتفنن فيهم وصافي، كاع الاضافات زوينين فيهم. وانا زدت هنا شوية ديال la crème fraîche كيف كتشوفوا، غير شوية باش تعطينا هكا شوية ديال البنه مختلفة. وصافي هذه هي la soupe ديالي. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف عندكم ويكون عجبكم. هذه هي الطبيله ديالي ديال الفطور، انا كنت غير انا وبنياتي هكا فطرنا. صافي درت هذاك الشيء خفيف، فطور عشا في دقه واحدة كيف كنقولوا. هذا هو البريوات، شوف كيف كيجيو زوينين مقرمشين، surtout الا كانت هكا الورقة جديدة وداك الشيء كتجي يا سلام. هذه هي la soupe ديالنا، هذا هو الفريكاسي. نتمنى انكم تجربوه وتجربوا هاد les recettes اللي صايبت معكم اليوم. مع السلامة.